حرية التعبير معناتها واحد يحب يتكلم كيما يحب. حرية التعبير حاجة في مخي تصلح ننفع بها بلادي نعمل. حرية التعبير معناها تمكنا منها توا، اما normalement نخمموا على حاجات قدام اكثر. حرية التعبير تعني لنا يعني يجوا يقولوا لنا عبروا على رواحكم وتكلموا، وقت نوصلوا التلفزيون يعدونا صامتين، ثماش حرية. حرية التعبير في تونس ما هيش موجود، خاطر علاش؟ حرية التعبير الواحد يعبر والاخر يلزمو يطبق. مكسب الإنسانية ككل، مش الشعب التونسي فقط، وهي نتيجة الثورات في العالم، فهمتي، من أول معناها من أول تاريخ الإنسان. التعبير لحد الآن مازال ما وصلش في تونس، نرى معناتها دخل ووقف في زنقة. حبر على ورق. Laisse tomber, laisse tomber. ياسر حاجات ياسر مقياس الشعوب هي في الحرية نتاعها، احترام بعضنا في الشارع، في إشارات المرور، في الأماكن العامة، في الحرية كل شيء. تعني لي برشا حاجات، تعني لي حريتي أنا، حرية برشا عباد أخرين، مجتمع، برشا حاجات. حرية التعبير ما رينا منها شيء يا خويا، مثلا ما رينا منها شيء. أنا واحد من الناس أول بداية معناتها نجهلها معناتها هكا. ما ثماش حرية التعبير في تونس اليوم الناس هذا. احنا من اللي تبدلت الحكومة ومن بعد الثورة نحن لاهين في ولادنا، لا خادمين لنا، لا ردين لنا جواب، لا رينا لا حرية لا تعبير لا شفنا شيء. التعبير الواحد ينجم يعبر على أي واحد، ينجم يحكي مع أي واحد، لكن الفعل ما فماش. ما نعرفوهاش جملة وما تعني حتى شيء. أي حاجة باهية عندي أنا حرية التعبير، لا أكثر ولا أقل. الديكتاتورية تنحى، ما تحبوهاش. علاش؟ معناتها العباد يتحروا في معناتها يقولوا اللي يحبوا ولا يعملوا اللي يحبوا، فما شكون يحكم فيها. والله التعبير كان اسم تعبير وكهو، فما كان تعبير نسمعوا بها والتنفيذ ما فماش حتى شيء. معناتها يلزم يكون مؤدب في اللي في حاجات. مش هكلي. اي مش هكا، يلزم يعرف معناتها الحدود نتاعو شنو هو بال limite وحده، مش هكا اللي يجي حاكم الحاكم يدخل فيها الحاكم وضرب ومشاكل. ما نعرفوهاش هذه وما ريناهاش جملة، ما عبر بخصوص في ولاية نابل ما فماش. والله وليد باش نقول لك التعبير حكاية فارغة، كيما قبل كنا في عهد الزين كيما توا، حتى لو كان فما حرية التعبير بالفم كلمة وكهو، اما كي تعبر ولا ما تعبرش حكاية فارغة، كلامهم هما اللي يمشي.